وتوقع لولادي شي حاجة ياخذوهم او نمشي انا للحبس وغتشوفوا هذا الوجه. دابا صفرو انا عائشه، هاد القضية اللي كتقول الاستاذه، تسمح لي حتى انا غادي دار دار صفرو وعاد تنقلب على خدامه باش تشد ليا بنتي. شدت بنتك، وانت هو كل نهار في les lives، les vidéos، كتلبسي داك اللباس. انت حره فاش تكوني في دارك بوحدك، ما كاين مشكل، ولكن لما كتوصلي واحد ال message، انت عندك واحد النية انك توصلي واحد ال message. اللباس ما فهمتش. ما بالك. بالفوطه، بالفوطه عريانه. راه عادي، راه في البحر تلوح. راكي ام عائشه، راكي ام. دابا انت اللي بغيت انا قبل ما نبدا التقديمه استاذه، اللي بغيت نوصل لعائشة قبل ما نبداو حنا دابا في ال live. نسجل معاها باش نتفاهموا. لا لا، حنا دابا على لا لا. المباشر. لا، نسجل معاها، خاصنا نخبر النيابة العامة باش نتفاهموا. هذا مزعج. M'amuse pas. انا ما كنقلبش على le buzz وما باغاش le buzz وما عنديش صله بداك الشيء. انا عندي صله بالاصلاح، صله انها واحد السيد اللي هو سميتو كريم اللي دار واحد النداء للجمعية والجمعيات باش نعطيو واحد البنيته. ايه، دار نداء ومن حقنا من واجبنا اننا نوصلوا. Très bien. هاد السيد اللي هددني انه غيحيد ولادي. ما عندوش الحق، ماشي ولا غادي يحيد غيدخلني بنتك. للحبس. ماشي ولا غادي وماشي هو اللي كيدخل هاد الحبس. الهضرة راه قالها. ماشي وعاودها. هو. انا تصدمت حيت جابت فاطمة الزهراء ولاقاتني معاه. انا عيطت لها باش نتلاقى غير انا انا ما وياها. جبتوش لك اختي، انا ما جبتوش. هو راه عنده لا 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 لا، انا طلبته، انا طلبت لا، فاطمة لا، الزهراء لا. باش يجي عندي. انا ماشي انا اللي جبتو، ما أنا ماشي انا ما نتهرش، ياخذوا لي ولادي ما نتهرش، كنزيد نقوى. كل ما تضريت كل ما كنت. استاذه سمير، انا غادي نتكلم وغادي نبدا. قبل ما نبداو هذا المباشر خصنا نديروا واحد نقاط قبل ما نبداو النقاط. عائشه، حنا اليوم ما كنهددوك، ما ماشي ضدك، ماشي كنكرهوك. حتى وحنا هددنا. ماشي باغيين يدخلوك ما الحبس. كاينش اللي يهددك. حنا اليوم جينا، سمطي ليا، جينا وسمعيني. ولا كلمة واحده. خليني نكملوا. غتهضر هي ويهضر هو وتعطيني حتى انا الكلمة حتى انت ديالي. غتهضري. ما تبقاش info نبدا الهضرة وتقطعها. لا، حتى واحد ما غيقطعك، حتى واحد. كلمة بكلمه. اليوم جينا نسمعوا لك، ولكن قبل ما نسمعوا لك خصك تسمعي اكثر ما يسمع لك الناس، لانك انت كلشي تيقول انك انت ما تتسمعيش. ماشي كلشي تيقول. غير سمعيني، سمعيني انا بنتي، تنقول سمعيني لهم الله. نصيحة امام الملأ فضيحه، نصحوني في الواتساب. لا، ما ننصحكش في الواتساب حيت انت انت خارجه. واخا، حيت انت دابا عاد تنطي شي. انت النصيحة امام الملأ فضيحة ملي كتكون واحد السيدة باركه في دارها ما خارجاش مواقع التواصل الاجتماعي. انا وليت كنخرج مواقع التواصل الاجتماعي، وليت مؤثرة في مواقع التواصل، influenceuse. شنو هي المؤثره؟ عارفه راسك انك انت مؤثر. عارفة. بغينا ولا كرهنا، عندك الاتباع ديالك كيتبعوك، les fans ديالك كما كتسميهم. كاينين الناس، كاينين القصيرات، كاينين الامهات اللي ما عندهمش العقل، غيتبعوا داكشي اللي كدير هيام. اذا ما يمكنش لي انا انت كديري داكشي امام الملأ ونجي انا وندوي معاك في الخاص. ولكن ماشي بوحدي، كاين عندهم مؤخرات كبار حاطينهم في التلفازه، علاش ما تيهضروش عليهم؟ ماشي علاش ولادهم. بالضبط أنا؟ ما خارجينش معاهم ولادهم. اذا دابا المشكل كامل على لا لا. بنتي. لا لا لا، حنا ما تنهضروش. اسمعي، اسمعي. معايا. اسمعي هيام، نهار خرجت فتيحه روتيني اليومي، نهار خرجت هذيك السيدة ودارت الروتين اليومي وخرجت زوجها وخرجت وليداتها، راه ناضت النيابة العامة تابعتها وناضوا الناس تابعوها وتشدات في الحبس وطراو ليها مشاكل. انا ماشي انت الوحيده، غير تصنتي. حنا ضد انك تمشي، اي واحد يمشي للحبس. حنا ما يمكنش نمشيو عند واحد السيدة بركة في دارها ساده عليها بالسوارت وكتخدم، مثلا تمشي تبيع لحمها ولا دير اللي بغات دير ولا هذا. الا ما جاوش عندنا الناس وقالوا لنا دوك الاطفال في خطر، ما تنتحركوش، لا حنا كاعلام لا جمعية ديال المجتمع المدني. حنا اليوم مع عائشة اللي خارجه المواقع التواصل الاجتماعي، اللي دارت فيديوهات مع وليداتها، اللي كتخرج وكتسب وليداتها في ال live. غتقولي لي اي مراة كتسب ولادها؟ نقدر نقول لك اه. غتقولي لي كل مراة كتضرب ولادها؟ نقدر نقول لك اه، ولكن ما تيشوفوهاش الناس. ماشي كنخرج وانا ها اشنو غيوقع ليا كاع، ها انا ها بنتي ديوها اغتصبوها، اش يوقع؟ لا، حنا في بلاد دولة القانون، حنا في دولة المؤسسات. اليوم عائشة جينا نتكلموا معاك ومعنا الأستاذة سميرة البقالي ومعنا الجوك اللي ما بغيتيش اليوم يكون، مع العلم على أنك غير البارح كنت انت وياه كنتوا سمع على عسل. البارح، ماشي البارح، يعني غير في القريب، غير في القريب، خلي نحيدو هادشي، غير في القريب العاجل كنتي انت وياه سمن على عسل. حنا بغينا نطفيو هذا الغضب ونشوفوا اشنو هو المشكل اللي عندك مع وليداتك ونحلوه لك باش يبقاو معك ولادك، حيت هذا هو الهدف ديالنا، ان وليداتك يبقاو معك. ما بغيناش كما قالت الاستاذة سميره، راه كاينين ناس دايرين des signatures ضدك باغيين يحيدوا لك ولادك. انا ما غنخليش ليهم فين يشدوني. بغاو يحيدوهم، انا غنمشي غنعطي الوكالة لامي تشد لي بنتي، ما غنخليهمش فين يشدوني. صافي، اذا غنعرفوا الهدف القانون شنو ديالهم- كيقول. الهدف ديالهم هو يهرسوني، وشكون اللي ناضوا لي؟ اصحاب القنوات، ومن بينهم السيد اللي جالس معنا. اذا غنبداو هذا المباشر. مشاهدي قناة شوف تيفي، السلام عليكم مرة اخرى في مباشر جديد ومباشر اللي هو جد هام، كنتمناوكم انكم تتابعوه وتبارطاجيوه. المباشر ديالنا اليوم حاضره فيه الاستاذة سميرة البقالي مشكورة اللي استقبلتنا عندها هنا في المكتب باش نتكلموا على واحد القضية اللي هي قضية راي عام، قضية الامهات اللي ولاو كيديروا قنوات في اليوتيوب وتيبانوا معاهم ولادهم. نشوفوا الشق القانوني اشنو كيقول القانون، اشنو كيقول المجتمع المدني. كاين واحد النقاش، واحد المواجهه، وخصوصا ان معنا عائشة الملقبه بهيام اللي كيبانوا لها الناس كلهم غالطين وهي اللي على حق. الكمال لله سبحانه وتعالى. اليوم جينا نشوفوا شكون غلط وشكون على حق. الا كنتي انت على حق وهاد السيدة غلطه وحنا غالطين، حنا غنعترفوا لك بالخطا ديالنا. كنتي انت على خطا وهاد السيدة عندها الحق وحنا عندنا الحق، خاصك تعترفي بالخطا ديالك، لان الهدف ديالنا كله هو مصلحة هذوك الاطفال. حنا عائشة نهار جينا عندك اول مرة. حنا اولا عمرنا ما تلاقيناك في الزنقة متشرده من ورا النفاس، jamais. انا تنقولها قدام الناس. هذا الشيء راه في العلم ديال ما عمرني انا كنقول لي انا لا، ما تندويش دابا حنا على المخزن. حيت انا العلم ديالو عمرني ما درت كتقولي محاضر صوروا معايا باقي لحد الصحافة الآن. وانا نافسه. انا بعدا كاينه حنا كشوف تيفي. لا، راه وانا كفاطمه الزهراء كنقولها قدام الاستاذة سميرة البقالي، عمرني ما صورت معاك بريتاج وراه نافسه. دابا راه كاينين الناس. اول مرة صورنا معاها كانت في مراكش، معاها جوج الوليدات. لا. كانت دايرة النقاب. قبل مراكش درت فيديو. كندوي علينا حنا. واش عارف عندكم في شوف تيفي. درتي في استوديو. في استوديو. ماشي في الزنقة نافسه ومتشرده. لا، ولكن انا كنت، لا، انا كنت متشرده. نعم، كنت. ولكن ماشي ديما، نهار مرة نعم واحدة. كنتي متشرده. ودابا انت ما عارفانيش. انا وما جلستيش عارفاك، انا معايا. عارفاك وعارفاك فين كنتي. كنقدم نفسي مدام بقالي، رئيسه شرفيه مركز دارنا. alors اليوم كنتحدثوا على عائشة الصريدي. عائشة الصريدي انا كنسميها دائما وضعية صعبه، لان وضعية صعبة اولا كانت مركز حماية الطفولة ديال عبد السلام بناني، اللي كنشكرهم هذا المنبر لان كيديروا واحد المجهودات كبيرة لدوك الفتيات اللي كينقذوهم من الشارع او هما كيكونوا ضحيات ديال الاسره. من ضمنهم عائشة كانت ضحية ديال الاسرة ديالها، خرجت في السن ديال 14 سنه. الناس اللي ما كيعرفوش انها كانت وضعية صعبة وباقي الى حد الان وضعية صعبه. هي راها ضحيه، ما نقولش ضحية ديال الزوج او ديال الاسره، لا، ضحية ديال الاسرة اللي ما ظروفها، بحال ما نرجعوش للماضي ديالها. ولكن لما جات الوالدة ديالها خداتها من مركز حماية الطفوله، كتبقى عندها 14 سنه، مشات وعاود هربت للزنقه، يعني بغات تغير حياتها. البنت فاش كتكون مراهقة كيكون عندها changement hormonal، كيكونوا بزاف ديال المشاكل. البنيته خرجت هنا ولات تتحلم. عائشه، الناس اللي ما كيعرفوش انها عندها طموح، عندها طموح هاد السيده، داك الطموح تيكبر معاها، ما لقاش لي encadrer ها باش هاد الطموح كيفاش غادي يعني تعيش معاه. اذا اسمحي لي نقاطعك، كنرجعوا لهم لمراكز حماية الطفوله. لا، ما نقولش. غنرجعوا، لا استاذه اسمحي لي غنقاطعك. لا، كاينة غنرجع أسرة. غنرجعوا. كاينة أسرة. اسمحي لي استاذه، الله يجازيك بخير، غتسمحي لي وغنقول هذه الجمله. حنا ماشي كنرجعوا لهم المراكز حماية الطفولة كاطر، كنرجعوا للقانون اللي كيقول ان البنت ملي كتكمل 18 عام كتخرج من مركز حماية الطفولة الى اين؟ عائشة، حيت هذه لا. الاسرة اللي هربت منها من هي مراهقة لا، وطفله أستاذة. ما يمكنش نرجعوها لها وهي لا استاذه فاطمة الزهراء، الله يعطيك الصحه. لا، هذا مشكل أستاذة، وانت حل. حل. ديرها مركز. حلينا حنا حل المشكل ديال البنات ديال 18 سنه، الحمد لله. البنات ديال 18 سنة لما كيخرجوا كيجيو لمركز دارنا اللي هو كيخدم على المغرب كامل. ما لقاتوش عائشة فاش ذاك خرجت. الوقت ما كانش ذاك المركز، ولكن كانت الشارع، الاسره. لا، كانت الاسره، خدات الاسرة ديالها في 14 سنه، خدات الاسرة ديالها. شنو الاسرة استاذ؟ الله يهديك. شوف شوف، لا، هذا هذا مشكل. مشكل قدام العالم، حنا ما عندناش اسره، حنا ما كاين اسره لا، بما مشتته. ان كاين الام ديالك. كاين الأب الأم ديالك. ولكن متشردين. واخا. ما كاينش سكن. راه هي هربت من عندهم حيت ما لقياش. ولكن هربت من والديها. اذا امها كاينه وبها كاينه، عندي لا ايمان الاسره. واش غيديروا لهم؟ الاهمال. وشنو الحل استاذه؟ الإهمال. شنو الحل؟ كتكون متابعه ديال الوالدين لما تخلي واحد البنت كتخرج للزنقه. ما عندهم. ما عندهمش. كيفاش ما عندهمش؟ ما عندهم والو. عندهم براكات طوبة، ما عندهم لا ضو لا ماء. لا، كاع اللي عندهم الطوبات واللي عندهم البراكات كيخرجوا للزنقه، كيخرجوا كيديروا الدعاره. شوفي تلقى دراري. فاطمة الزهراء، شنو دراري هذا؟ الزنقه، قسما بالله وحده جات تطلبني صغيرة وبقيت تنبكي عليها، كتقول لي عافاك عطيني درهم صيفطها ماما. كيدوروا في الزناقي. شي مراكش كاين واحد البلاصة سميتها بريز، تما كتلقاي الامهات جالسين مع ولادهم في الزنقة. كيسعاو بهم. والناس لاباس عليهم كيدوزوا بحداهم. هذاك تجارة اخرى، حنا كنهضروا في الموضوع هذاك ديالنا. هو مشكل. غير في ديك البلاصة عرفتي كي دايرة الطبيب والماكله ومهل تهلو. وانا تشديت في واحد المحمديه، مشيت تشديت، مشيت للجمعية فاش هرب عليا الراجل. مشيت نجلس، قسما بالله عطاتني خبز محروق واتاي، وعلى الصباح وانا كنرضع، ومشيت نرضع ريتاج، قالت لي خليها تغوت، قالت لي ركع الدراري تيغوتوا، جي هادشي حكي كاين. الطواليطات، وسبيتهم وخرجت. وقالت لي انت شي جوج مرات وهي تهضر معايا بحال هكا مديره، كتقول لي غنعطيك الورقة الحمراء اللي هضرتي. قلت لها غنهضر وندافع على راسي، فين هو الفرماج، فين هو الحليب؟ وكانوا ديك الجمعية بحال خيريه، الناس كيجيبوا الحليب والفرماج وداك الشيء، وهما تياخذوا، وحده يديروا لوجهك وحده اش كدير، وحنا تعطيونا الخبز واتاي. طلع لي الدم وانا نخرج، هزيت ريتاج وخرجت. مراكز الحماية انا كنت مراكز حماية كنقلب. الطفولة ما كيعطوش فيها خبز واتاي. قسما بالله. كتقول ما كانش مركز حماية الطفوله، كانت حقوق جمعية ديال الإنسان، ماشي الحقوق. كتمشي جمعية اللي على راسها. جمعية اخرى، اما مراكز استاذه حماية الطفوله. باش ما نغطيوش الشمس بالغربال. ما مراكز كنغطيش. ما كانش عبد السلام. عبد السلام انا شنو كنتي كتاكلي فيه؟ لا، كسكسو. شنو كنتي عبد السلام بناني، اش كتاكلي فيه؟ فين كتنعسي؟ بصح ناموسيه، كل واحد ناموسيه. هي ما بغاتش مركز عبد السلام بناني يا ما استاذه. تاكلوش مراكز حماية الطفوله. استاذ، انا ما درتش مركز حماية الطفوله. ما défends نساء personne، ولكن المعنفات. كنقول اللي هو واقع. راه ما قالش مركز حماية الطفولة استاذه. لا، دابا موضوعنا اليوم ماشي هو. موضوعنا هو مركز حماية الطفولة استاذه، هو القانون. موضوعنا هو عيشه. عائشه. عائشة راه كانت نزيله في مركز كانت حماية نزيله الطفوله. 14 سنه، دابا راه عندها 30 سنه، 31 واستاذه، شنو سنه. درنا لعائشة ملي كملت 18 سنة بحال شنو دارت الاسرة ديالها؟ استاذه، الله يجازيك بخير، انت بعدا كاينه اخر وحده راه والدي خصهم لا لا عباتي، انت اخر وحده تهضري على البنات اللي من وراء 18 سنه. انا ما كنخليش. اخر وحده. انا ما كنخليهمش بزاف. اخر وحده. واش شحال دخلتي عندي الصح؟ وصافي استاذه، اذا انت حنا شوفي هنا ما تنهاجموش مراكز حمايه، موضوعنا استاذه. موضوعنا. راه موضوعنا. كل مرأة كتمثل المرأة المغربية، ما نبغوش، ما رضوهاش. راه موضوعنا، راه انا تهضري عليها استاذه. بناتنا. تهضري عليه. وكنهضر. علاش مس السلطان الفيدا هو العمالة الوحيدة اللي فيها centre كيشدوك البنيتات ملي كيكملوا 18 سنه، والباقيات؟ في عام في سي. فينا هما الباقي وفينا هما الاخرين استاذ؟ هذا راه موضوع هذا. دابا موضوعنا، الحمد لله. راه هي ضحيه. ضحية. راه بغينا ولا كرهنا، هي ما مزياناش، هي دارت الدعاره، هي شمات الغبره، هي شربت الشراب، هي فسدات، عاودت هادشي كله. ولكن هي ملي خرجت من مركز حماية الطفولة شنو لقيتي؟ الزنقه. انا نعاود لكم دابا الحقيقه، شنو ملي خرجت. واحد القضية عائشه، نقولها لك. إيه. راه ما تنعاودوش قصص خياليه. لا لا لا. غنقول لك القضيه، لا، غنقول لك. انا عاود شنو وقع لا. ليا الله يعطيك ملي الصحة، خرجت. الله يعطيك الرضا، غنهضر معاك. الا بغيتي توصلي لقلوب المغاربه، قلوب الناس، ما نكذبوش. كوني صادقه. كوني صادقه. شوفي. غنقول لك، الله يعطيك. أنا ما تنكذبش. كوني صادقه. شوف. وما يكذبوش. أسمعي. وحق كذبه غادي تصوري بها الفلوس؟ لا، راه وحنا غتفشل. لا، دابا عرفتي علاش انا كنتنرفا؟ كتقول لي كتكذبي. انا ماشي انا لا سرقت، كنقول سرقت. انا واحد الانسان ما تتخافش. انا غنقول لك الصراحه، انا خرجت من مركز عبد السلام بناني، تما كانوا ناموسيات، كل وحده وناموسيتها، voilà. شي تسنان، lavabo، طواليطات، كاين الطبيب، كاين كلشي، مركز عبد السلام. والقراية. والقرايه وكلشي. والصحة. ولكن كنا صغار كنبغيو نهربوا. حاولتي تهربي مرارا وتكرارا. ما عندهمش العقل. ولكن ملي خرجت من تما، ملي خرج جات امي خرجتني، بغات تزوجني بواحد، حيت ضروري واحد الورقة كيعطيها لكم المحكمة عاد تخرجي من ذاك المركز. امي مشات. قاضي الاحداث هو اللي كيخرج. ها امي مشات للمحكمة تجيب ديك الورقه، تلاقات مع وحده حتى هي اخرى خارج من الحبس، قالت لهم نجوجوكم. نجوجكم. انايا مشيت عنده، دوزت مع هذاك النهار، هربت. هربت، باغا تزوج، امها بغات تزوجها. واذا حيت اللي غادي كتقول حيت ما يمكنش استاذه تخرج وحده عندها 18 بقيت عام. كندور، بقيت كندور. اسمع، بديت تندور في كازا، تندور في كازا، كازا غير ما والو، تشمكير وداكشي. تلاقيت وحده قالت لي انا نمشيو لطنجه، قالت لي راه واعره، مشينا لطنجه، تلاقينا بالبزنازه، بدينا كنفحوا الكوكايين، تنكملوا الحشيش، المهم ديما مبوقه ما كلشي درتيه. درت كلشي، درت كلشي. بديت نكبر، بدا داكشي تيطلع ليا، ما بقاش كيعجبني داكشي. وليتي مدمنه. لا، بالعكس، هذاك الشيء ما بقاش كيعجبني حيت ما خديتوش عن حب، خديتو بالفقصه على داكشي كياخذ شي واحد عن حب. الحب هذاك الشيء. لا، كاين واش البليه، كاين اللي انا ما تعمقتش في البليه، راه ما مبلياش انا بهذا الشيء. انا البلية كنت تعمقت فيها، ما تلقينيش شاده ولادي، غتلقيني باقا لاصقه في هذا الشيء. صافي، انا عييت باغا نتزوج، قلت نقلب على شي واحد نتزوج به وندير داري وهادي. قلت فين غنجي؟ نجي لكازا. جيت لكازا، تلاقيت مع الاول، تصاحبت معاه، وبالعلم ديال امو انا تزوجوا. انا ما تنفسدش. ما كانش زواج. اسمعي، ودابا خلينا نهضر. دابا انا le dossier ديالك عارفه، ما تعاوديش شي حاجة اللي كنعرفها. كاين شي حاجه، راه شي info، دخلت لدار والعائلة وكلشي، عندي زواج انا راه. حيت ما عندهاش شي عائلة مسكينه اللي غادا تحميها، ما عندهاش. بعد من غيمشيو يخربوا هاد الناس. استاذه، واش حنا ماشي في المغرب كاينين عائلات حقاره؟ ماشي، سمحي لي استاذه، واش ما كاينينش عائلات حقارة كيشوفوا المراة ما عندهاش عائله؟ اسمعي. اسمعي يا استاذه. هاي العكوزه. خلاص، كنش هضري على جمعيتك انت. ما عندهاش ما. واستاذه، بلاتي، غنسول استاذه سميرة وغتجاوبيني بكل صدق. كاين عندنا جمعيات المجتمع المدني في المغرب؟ بكل صدق. اللي كاين وكاين. انا ما تنتكلموش على الجمعيه. انا كنهضر على جمعيتي وعلى لا شي استاذه، كون عندنا جمعيات، ما غتعيطش فاطمة الزهراء في اي بلاصة لقات دريه سميره. لا، كنعيط، كتعيط وماشي الوحيده. وعلاش المنابر كيعيطوا. وعلاش اختي كنعيطوا لك غير؟ لان ما كانش في المغرب شي مركز اللي كيجمع هاد البنيتات 18 سنه. وش الحمد لله كاين، الحمد لله، كاين مركز 18 واحد. 20 عام، كاين 30 مركز عام، واحد. 40 سنة ما عندهاش. وحيد. ولكن حنا دابا حنا في الموضوع. ولكن هذا المركز الوحيد راه ما عندوش الدعم، راه كيهزوا غير المحسنين. الحمد لله. لا والله يهديك. الحمد لله. الله يهديك استاذه سميره. الموضوع سميره. الموضوع. لا لا، الله يهديك. ما كاينش دعم. ايوا سمحي لي. ولكن ودابا باش بقيت تقولي لي لا والحمد لله، الحمد لله في السراء وفي الضراء. حنا اليوم جينا نناقشوا. شوفي، عا باش نقول لك، ما نقدرش نقول لك جوج contre جوج. عا باش نقول لك واحد القضيه، انا اليوم مع هوية، انا اليوم غنناصر. أنا مع هوية. لا غير اسمعي لي. انا بلاتي. جوج مع هوية ماشي. لا لا لا. شوفي شوفي، غير باش نقول لك. شكون اللي استقبلت الاول؟ استقبلتي هيام. شتي الجوكر دخلها وكلات معاه وشربت معاه وباتت عنده ومع وليداته ومشات معاه للطبيب، بغض النظر شنو كان كيجمعهم. غير سمعيني. عيطتي ليا قلتي لي هيام بغات تشوفك، قلت لك مرحبا تجي لعندي. انا ما كنسدش الباب لاي امراة. ودوي معنا بكل صراحه، كاينين جمعيات ديال المجتمع المدني اللي كيناصروا المراة؟ ما كاينينش بزاف، ما كاينينش. ما انا تنقولها ما كاينينش. كياخذوا دعم وكيكذبوا على الناس. فين هي الاحلام اللي تحرقات؟ واش ناصرها شي جمعية؟ ولكن انا غرضي اليوم في هيام، في عائشة الصريدي ام ريتاج اللي كتهمني. حنا غرضنا اليوم جميع النساء المغربيات. الدرجة الاولى هي ريتاج، ما بغيتهاش توصل لمركز حماية الطفولة بحال اللي وصلت له الام ديالها عايشه في واحد الوقت. ما غنخليوهاش توصل. هذا هو هدفنا، هدفنا هو هذا. هي كتقول انني كندير زوين مع بنتي، هي كدير زوين، يعني حنا on est tout à fait d'accord، ولكن خصنا كنوجهوها كيفاش تتعامل مع البنت، لان حتى هي راه ما لقاتش شي كتف علاش تكا فاش خرجت. عرفتي القصة ديالها؟ انا بلا ما تقول القصه، انا نعاود لكم القصة ديالها كما عاودت لكم واحد القصة ديال ستاريكول، كما نقول لكم على ندى حسي، نقول لكم دابا على عائشة الصريدي. عائشة الصريدي هي ضحية مجتمع، ضحية اسره، تفكك اسري، وضحية مسؤولين داخل الجمعيات ديال المجتمع المدني، هذاك الشكل، وضحية قانون ديال مراكز حماية الطفوله. ما وصلت هذا الشيء مشيت له. ولكن لما وصلت لينا دابا نكملوا الموضوع، نعطيك الصراحة فاطمة زهراء، لما وصلت في هذه الحالة عائشة خصنا ناخذ بيديها. تماما، هذا هو الكلام. ناخذ بيديها هاد البنت، ما يمكن ليناش حنا نحرموا البنت من ريتاج من امها. ولكن كتبان لي على ان عائشة خاصها un traitement suivi. ماشي غتشرب الدواء وقتاش ما بغات، تبغي دير ال live تشرب الدواء، انا كنشرب الدواء، لا ماشي هذا هو. ولا كتشربوا كيف ما قالت هي clinique ولا un hôpital، لا تدخل المستشفى تعالج، لان شكون اللي غيدخلها؟ انا نتكلف بها. تكلفي بها. انا جمعيتي تكلف بها. تعالج. ولكن لا، ولكن بلاتي، انا خدامه، الا مشات لي خدمتي غنولي اكثر من هكا. شي قناة هي مسطر خصها تبقى، لان هذيك خدمتي. دابا انت هو لا، راه تقدري ديري القناة وانت كتعالجي. نقدر نخدم، انا كنتعالج عادي. ولكن اما الاشراف ديال الجمعية تبعك، الجمعية l'accompagnement ديال الجمعيه. تبعوني. انك غتبقاي تمشي هذا les consultations تبعوك في وقتاش مشيتي، traitement ديالك اللي تخدات، les comptes rendus غادي تبقاي تعطيو لينا باش تعرفي، لان راه ماشي حاجة الاولى. واش موافقه؟ شوفي، حاجة وحده اللي انا بزاف الاعداء وصلوني ليها. سيدنا الاعداء. هي شوف قناتي. قناتي. عائشه، عائشه، نسيليا نسيليا، صمتي لي صمتي لي، صمتي. هادشي ديال المعاطيه ديال اليوتيوب خليني نهضر. اسمعيني، باغي اسمعيني. يوتيوب قناتي خسرت عليها الفلوس طائله، هذيك قناتي ديالي ناكل. واش دابا انت الهدف ديالك تعالجي بنتك ولا الهدف ديالك تعاطي مع الناس؟ لا، ما غنتعاطاش، ندير صافي، خلي اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. صافي، نسي يقول شي حاجة يقول، ولكن خدمتي ما نتحرمش منها، هذيك القناة هي رزقي ورزق ولادي. حنا ما بغيناش نحرموك. الناس دخلوا دعموا قناة ديال هيام ستار، انا كنقول. سمعي، انا مستعده. ولكن انت شروط اللي غتقولوا لهم ما تبانش. voilà، هذا هو. بلاتي، شروطي معاك كجمعيه، ريتاج ما تبانش. ما تبانش، نبغي ندير live دار النور نمشي. الالفاظ، حسني الالفاظ ديالك. وهادو اللي كيكون حداك، اذا اللي وليتي يسبوني واللي حاطين تصاور. دابا ديري لباس بالسبان قدام بنتك؟ لا، ما كنديرش ال buzz. ترفعي ترفعي عليهم اللي كيسبوك. كيعايروني. بيني لهم انا. شحال كيعايروا هادشي دابا؟ عرفتي شحال كيعايروا الاستاذة سميره؟ بلاتي بلاتي، عرفتي شحال من معيار دابا الاستاذة سميره؟ عرفتي شحال من معيار ليا؟ عرفتي شحال من معيار عادي؟ شوفي. حنا كنصلحوك، حنا كنصلحوك. راه كاين الناس اللي ما عائشه، ما كيهمناش حنا اش كيقولوا الناس. هذوك الناس اللي كيقولوا ما تعرفوش شنو هي الاخلاق. حنا بغيناك ام صالحه، ام مغربية صالحه. درتي اخطاء، ايه درتي اخطاء وباقي كدير اخطاء، وحنا معاك. حنا ما غنحاسبوكش على هادشي الماضي ديالك، كنحاسبوك على هادشي اللي جاي دابا قدام ديال ريتاج. حنا بغينا ريتاج تكون عندها ماما كتفتخر بها. ريتاج واحد الوقت غتمشي للمدرسه، 5 سنين غتدخلها. 3 سنين خصها تدخلها. بس خصها تدخل المدرسة في سبتمبر، خصها تدخل المدرسه، ياك؟ في سبتمبر انا كنت سكنت هنا في الدار البيضاء، غندخل انا المدرسة نتكلف بها. غنسكن يا تنقلع. الا سكنتي قريبه غنتكلف بالبنت انا في المدرسه، OK، نقريها تكون قريبه لينا، وحنا كنتبعوك تاخدي العلاج ديالك. ايوا شنو بغيتي؟ قناتك حتى واحد ما غادي يحيدها لك، ولكن حنا كنطلبوا منك انك تحسني الصورة ديال هيام. حسني لنا الصوره، راكي مغربيه، راكي بنتنا. راه نهار هضرت مع ندى حسي حتى هي راها حشمات، نهار هضرنا مع ساره ساري حتى هي la même chose. نهار هضرنا مع قايدة غيتا. قايدة غيتا نفس الشيء. كلهم تبارك الله راه عندهم القناة ديالهم، ولكن ولاو كيحترموا الناس، ولاو حسنوا الالفاظ ديالهم. حتى انت حسني الالفاظ ديالك. انت كتبعيني في قناتي ولا كتسمعي هذوك اللي تي؟ ما كيهمنيش انا اش كيقولوا. دخلي عندي شوفي واش كنسب انا. راك ملي كتخرجي وانت سكرانه، غير سمعيني دابا انا معاك، ملي كتخرجي وانت كديريها ولابسه الفوطه، انا شوفي شوفي، لا تسنطي. حنا راه كنا امهات، انا ام. هذا صافي غندير واحد الحل. سمعيني سمعيني بنتي. ما غنبقاش سمعيني. نسب، نشري ميكرو بحال هكا ونخرج ندير داك البرنامج ديالي. مزيانه حتى هذه فكرة زوينة حتى هذه. ديروا القلوبه. كملي عاد نسمعك. وحق الله هي راه عندك الصح. انا سمحي لي. حاله. لا، الحالة مستعصيه. شوفي والله. لا، ماشي مستعصيه. شوفي. دازوا عندك اكثر منا، ايوا صافي. لا لا، شوف، لا، انا فاهمك شنو بغيتي تقولي. هادشي عندك الصح، هادشي اللي كندير ديال انني كنخرج ونسب وهادي، واحد النهار غيكبر ولدي ما غيبغيش هادشي. هادشي انا راه فاهماك، ولكن هادشي لخاطري. شوف على شنو قال لك هذيك كانت في اوروبا. كنت سمعي. ضعيفة غيركبوا عليا. قال لك هذيك كانت في اوروبا كنت داوها تعالج وحيدوا ليها ولادها وحيدوا لها وداوها تعالج. كنت في اوروبا ما غاديش. كون كانت في اوروبا غادي تلقى ما تنعش كما قالت، وغتلقى جمعيات اللي كما ودابا معيط لي الناس في اوروبا تيقولوا لي هيام حنا برجالنا وخدامين وكنتخلصوا على ولادنا، كيفاش انت ما عندك لا راجل لا والو والدولة ما معاوناكش؟ ها وتنسكت تنقول لهم بغيتو تصيفطوني للحبس، انا ما خصنيش نهضر على حقي. نسولك واحد السؤال عايشه، فاش بنتك كتكوني كديري ال live وبنتك كتقول لها انا نقطع ال live، علاش كتخاف ريتاج؟ وراه اي ام تتخلع ولدها باي. انا امي راه كانت تخلعني بالبريكه، تقول لي نحرقك، وما تتحرقنيش، غير تتخلعني. ايوا انت مشيتي لمركز حماية الطفوله. انت مشيتي مركز. شنو زعما امك ملي كتخلع؟ شنو هربتي؟ انا نقول لك. اذا واحد النهار خليني باقا والله ما ما تخلع. كملتش، باقا ما كملتش، باقا ما كملتش، باقا امي هي الوحيدة اللي لا، باقا ما كملتش، باقا ما كملتش. كملي كملي. لما كديري ال live وكتقول لك ريتاج، كتقول لها ريتاج انا غادي غنقطع ال live، عافاك ماما ما تضربينيش. ايه، حيت نخلعها. واحد النهار غتبقاي كديري ال live اليوم وغدا وبعدو وبعدو، واحد البنيته نهار غديري 6 سنين 7 سنين غتقول لها نقطع ال live، ما تجي فين تقطعي ال live تلقايها هو تخرج من قدامك. ما تبقاش باغا تاكل العصا. الزنقة تولي متشرده. بغيتي بنتك توصل لهذا الشيء؟ لا. بغيتي تمشي بنتك لمركز حماية الطفوله؟ ما نخليهاش، انا بنتي غنقريها. غتقلبي غتلقاي هذيك الساعه. انا راه بغيت غير ندخل هاد الايام الفلوس وغادي نمشي نقريها في ال privé، تبقى جالسة في المدرسة تاكل وتشرب وتقرا. ايوا خلينا نصيفطوها بغيتي دير داخلي؟ ماشي تبات نهار داخلي. كامل. من الليل راه غتبات معايا، وفي الصباح مع 8 الصباح تجي الطوموبيل تهزها ديال المدرسة تقرا وتاكل فيها، وفي العشية عاوتاني نجيبها. وعلاش ما نقترح عليك واحد الحل؟ بما ان كاين الجدة ديالها ديال الاب ديالها والجدة ديال ماماك، علاش ما تخليها ليهمش وتعالجي وغيري الوضعية دابا بغيتي ديالك؟ ترديني انا مريض؟ شوفي ماشي مريض، أولاً أنا ماشي حمقى. عندك الأسرة أنا ماشي ديالك. حمقى، انا بعقلي، انا شي انا بعقلي. راه ماشي مسطي هو اللي كيتعالج. انا فاش عندك اضطراب كيعصبني شي نفسي. واحد تنغوت. تشربي الدواء ويا تنشرب الدواء. اذا عندك اضطراب نفسي، اذا انت مريضه، اذا خصك تعالجي. خصك، راه ماشي عيب ملي كنقولوا لواحد وأنا الانسان. بزاف ناس في ديورهم تيشربوا الدواء، ماشي وانت ضروري. ماشي مدارج، انت ماشي بالعكس، لا لا لا، اي واحد كياخذ دواء. كياخذ دواء. طبيعي. ماشي يدخلوك للسبيطار ويسدوا عليك بحال. شنو غيسد عليك؟ لا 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 انا لا، ما انا يسدوش عليك. كثرت ما دزت من ضغوط بزاف، جات نخاف من اي حاجه. انا مشيت للجمعية وحبسوني، هذيك مركز عبد السلام بنان. انا كنت كندور كنسول على وحده، قلت لها بغيت نخدم عند شي وحده، قالت لي نديك لواحد الخيرية زوينه، مشيت سدوا عليا. انا رجعت نخاف من كل شيء، وتمشي عند الطبيبة كنقول لها عطيني الدواء ديال الخوف، باغي نرجع الثقة في الناس. قلت لها انا تنخاف من الناس، كنخاف من كل شيء. بقاش عندك ثقة في الناس. فاش شي واحد تيدير لي شي حاجة بحال دابا تقدري تقولي لي هويا مرا قالوا لك وداروا لك، نخرج نغوت. اذا خصك traitement. خصك traitement، راه ماشي في يومين 3 ايام، راه خصك، الناس كياخذوا ال traitement ديال عام باش عاد كيبراو. وانت كتاخذي كل live كديري انا ناخذ الدواء، كتاخذي الدواء بدون وقت. غنقول لك قال لها علاش. الطبيبة حبه. كتاخذي معاه l'alcool، كتشرب هادشي اللي على ما كقلتو، كتشرب معاه. ولكن كتاخذي حاجات الدواء ما اخرين. تينفعنيش. كتخلطي الدواء ولا لا، ولا غنقول لك اذا دابا. دابا كتهلكي صحتك دابا وبنتك محتاجه لك. شوفي، انا بغيت الطبيب. حنا بغينا نحميوك من نفسك. شنو بغيتي اخويا؟ بغينا نحميوك من نفسك. بغيت واحد الدواء ضد الخوف. ضد الخوف. هي انك غتدخلي لواحد المصحه وتديري على الاقل واحد الشهر في المصحه. لا، هذيك حمقى، علاش ندخل المصحه؟ راه تقدر تخرج لي الدواء وانا نتبعو بالنظام. اذا الدواء ما وتبع دابا النظام. دابا عيط لها، راه انا عيط ليها ودرت لها فيديو، عيطت للدكتوره ديالي ودرت لها فيديو، قلت لها شوفي الدواء راه خدت ناخذو بدون نظام لان ما نفعش معايا، دارت معايا. واخا، نقطعوا نديروا واحد الفاصل، نعطيو الجوك بغا يهضر. السي كريم. تفضل الجوك. واحد de live وكنت كطلب من مدام بقالي باش ندخل. حقيقة انا دخلت انها لما تفضلت معايا فاطمة الزهراء وبغات تجي عندي فاطمة عائشه، قلت لها من الاحسن ان يكون السي كريم، لان حنا كجمعية كنحاولوا نحلوا المشاكل، ماشي هي راه كيف ما كان الحال هي كتسمى مراة وام. وهي بالنسبة لينا داكشي اللي كدارها ام صالحه حقيقه، ولكن وضعية صعبة. هي وضعية صعبه. حنا بالنسبة ليا النظرة اللي كنشوفوا حنا كمجتمع مدني راها وضعية صعبه، لان حنا كنعرفوا التاريخ ديالها. ربما بزاف ديال المغاربة ما عارفينش التاريخ ديال عائشه الصريدي. عائشه الصريدي راه كانت في وضعية صعبة وباقي لحد الان بالنسبة ليها راه وصلت، هي باقي ما وصلتش. حنا بغينا نعاونوها، ماشي ندخلوا نزجوا بها ولا تدخل السجن ولا تفرق على بنتها. بالعكس، راه يعني المكان الحقيقي ديال الطفل هو الام والاسره. بغينا ناخذ بيديها تعالج. انت درتي واحد le geste واحد الوقت، على ما بان لي انك وقفتي معاها وديتيها، زعما هذيك كنت واحد geste، الله يجازيك بخير عليه، لان شفتيها ان ام والبنيته. ولكن للاسف كانوا دخلوا بعضياتكم، je sais pas، يمكن دخلوا بعضياتكم ولا هي كيجي هذاك الوسواس اللي جعلها سمعت وحدين اخرين او ils l'ont remonté. لان حنا اللي كيهمنا ماشي le buzz، ماشي عدد المشاهده، اللي كيهمنا انها هي تعالج وتاخذ الدواء ديالها في الوقت ديالها باش ما توقعش في شي حاجة اللي لا تحمد عقباها. لان البنيته الا بقات في ديك الحالة كدور بها في الاوتيلات، كدور بها في الزناقي، كتاكل في الزنقه. واش طفله صغيرة عندها 3 سنين ونص يوميا كتاكل في الزنقه؟ راه مصارنا هذيك المراة كانت مريضه، ديك المراة عندها الحلاقم. ومن واش هاد البنيته حتى وليداتنا واخا ولا مع الوليدات خصهم في الدار. عافاكم كتبوا واش كتشوفوني في داري ولا لا. راه انا عايشه واحد العيشة ديال بنادم اللي لاباس عليه، سيمانه في الدار. على اللي لاباس لا لا، اللي لاباس عليه ما تاكلوش في لا، لا، الزنقه. اللي لاباس عليهم كاع ما لا، كياكلوا في الزنقة. هذا اللي لاباس عليهم تيديروا على درتي الشوك ها هو هنايا، لان الشكايات، درتي الشكايات ديالك. درت. درتي الشكايات ديالك. شكايات بخصوص ماذا جو؟ السب والقذف بزاف. ودابا انت بعقلك دير شي كيس القذف. انا وعطيني انا الكلمه. يلا، شفتو تفضل. كدوي وقيلا ما دويتش. واخا، لا لا، برافو عليك، تفضل اخويا. ادبية الحوار انا ساكت. شي هاد السيدة هادي ما كاينش اللي كيعرفها قدي انا، باش نكون واضح. واخا تبقى تدوي ما مصديها بعقلها عليك انت وعليا انا ومع السلامه. هذه الاولى. ثاني حاجه، انا بركت عندي في داري اللي ما عمرها بركت عند شي واحد. انا ما كنمنش عليها، كندير لها خدامه. المهم الا كان شي كذوب تقول لي كذبتي. كدير لها خدامه وكتخرج نهار قرب شوية كامل. باش ندير الصوت ديالك. كتخرج نهار كامل، كنبقاو شادين لها بنتها. وهذا بل القضية ديال تاع العنف ديال الدراري، اكبر معنفه ديال الدراري هي هذه. علاش بالضبط دابا خليني فاش ندوي كنت دابا. كنشطح معاك علاش ما خرجتيش كنتي قلتي؟ كتشطحي معايا شوف، كنا كنضحكوا. شوف حنا هاد القنوات. انا غادي نقول لك انا ما غادي سمعي، أنا عندي فيديوهات داروا داروا تنشطحوا كلشي ديك الساعه. خرج علاش دابا؟ عائشه، خلي السيد. هو خليني نجاوب حتى انا. OK. انا علاش؟ لان شحال ديال الكذوب كنتي كديريه وكنقول انا على وجه دوك الدراري ما نديرش، خليها دابا ترجع. كنقول لها انت ما ديريش هذه، ما ديريش هذه. وراه الناس كانوا في les lives كيكتبوا لي بانها ملي كتكون عندك الجوك راه كتكون مرتاح. يعني بزاف ديال الناس كيقولوا هاد الهضرة. هاد القضية اللي كتقول لي كنشطح وكندير، انا راه انا عندي الدار كيجيو عندي الفنانه، كيجي كلشي كيشطح عادي عندنا حنا عادي كنشطحوا. واش حنا كنشطحوا عريانين؟ عمرك طلعتي معايا عريانه؟ جبت لي الفيديو. واش عمرك طلع؟ انا عندي سيدي، انا عندي سيدي. انا عندي سيدي دايرة، ولكن انا ما لقيتش الجهد باش ندفعو حيت انا بقاو عليا طلع هبطي ما دفعتوش. هو عنده طوموبيل، عنده الفلوس، قدر انه يدفع الشكايه. لا، ماشي بالفلوس، ماشي. دابا انت دابا الطوموبيل هي اللي وصلت. هو ما به ولادو لا حنا، هو عنده قناة وانا عندي قناه، حنا تنضاربوا صافي. كنت ملي كنت معاه وكنشطحو كنا زوينين، واش كنت كنشرب عنده كنا زوينين. ملي دابا خرجت من عنده وليت انا كنعنف ولادي. وليت انا كلشي عارفين الناس، ماشي انا. فهمتي؟ غنزيدك واحد القضيه. الا هاد السيدة انا جبت بنتي عندي. وتتسالي تتسالي وانت شربتي عندي وضربتي الغبرة عندي وسكرتي عندي وجبتي الراجل كاع عندي. ديك الساعة خرج. ونزيدك انا، نزيدك حوايج اخرى. لا، الحوار هذا الجمعيات ديك الساعه. لا، هي كتقول شي هضره انا راه كندور فيها. انا انا ما نقبلش، لا، ما نقبلش. دابا انت علاش درتي شكاية ضد عائشه؟ هذه كذابه كتكذب. ظلما ظلما وعدوانا. هذه كذابه، هذه كتكذب. ان الله هذه اكبر كذابه في العالم. ان الله. لا، ما كنكذب عليك شي واحد. هي دابا هي كتقول لك هي وانت كتعرف الله الاولاد على قبل القناه، باغا تفرق ام على بنت على قبل القناه. غندير جهدي كامل. ماشي ما تيهمنيش. انت شوف. واش دير؟ ماشي دير جهدك، سير. وانا شي بغيتي وليدي انا نعطيها لك. ديري ديري انت شافت التهديدات ديالك، شافت تهديدات. وما تكذبش على اللي خالق. انا بعدا صافي. لا لا، حنا بغينا، الله يعطيك الصحه. انا كندير جهدي باش نحيد لك بنتك. انا عندي الفلوس، انا تنرش وكندير، ما تنخافش انا. هاي ريتاج. سيري معاهم. فاطمة زهراء. Oui. فاطمة زهراء الله. اختي، هاد السيدة كتقول غير اتجاه اخر، ولكن غير القنوات، أي لا لا لا، نسمعوه، لا نسمعوه، علاش؟ ولكن غنقطعوا ما غاديش. اللايف. لا، وكتعرف الله وكتعرف ولدي باقي يلاه عنده 7 ايام. شوف، انا نقول لك شنو تنقول. شي راه مسطيه، ماشي مسطيه، هي كتبغي تسطى. شوفي فيا، انا ما تنكذبش، انا تنقول بحال كنت نبكي. علاش ربي؟ علاش كنهضر مع ربي؟ انا حره. كتهضري مع ربي، كتقولي اقسم دين امو. كتهضري مهما كتهضري مع ربي الا وانت مأكده 100% انك الله. يلا، ولدي مالو؟ لا، ولدي واش مالو؟ دخلوه؟ ولدي مالو؟ يلاه 7 ايام انا ما عنده. جبتش لي ولدو، انا قلت. انت ما سمعوا انا. انا قلت راه ربي. كتكذب عليك دابا. اش قلتي؟ قلت ربي، واش واحد بغى يفرقني على بنتي ومعدي عليا، وانت عاطيه المال والبنون. كنهضر مع الله، انا حره نهضر مع الله. وقول لها تكمل بعقلها هذه. ما سبيتش ولدك انا. انت ودابا هي كتقول لك ولكن سمعي. علاش كتوثقي؟ استاذ، الله يجازيك بخير. علاش سمعي. كتوثقي سمعي. داكشي؟ انت حنا ما كنهضر سمعوش مع حنا ما الله. سمعوش عباس، سمع. راه ما يمكنش لي، راه غيتقطع لنا. ما نسمعوش هنايا، ما نسمعوش هنايا. راه كيسمع، كيدير. شوفي وجهي كيداير، شوفي. وتكون مع الاستاذ وهي غتقول لي دير وولدو وكتعير فيا انايا. فرقني مع ولادي، قالت نايض، قالت نفرقك. وكتقتلي فيهم ولادك. أنا اللي غيفرق. وكتقتلي ولا. فيهم وكتشك بعيني انا وياه كذبي علينا. قنوات، حنا قنوات ودار. ديتيها للطبيب، ديتيها للطبيب. ديتها للطبيب وخسرت حيت عليها هي فلوس مريضة. الطبيب، ولكن ما كتشربش الدواء، نصبات عليا. لا. اذا انا تشرب. لا، نصبات عليا، كتقول لي شوف هذه انا شوف فاطمة الزهراء واخا تبقاي شوية حتى الصباح، هذاك الشيء اللي عندي شوف، شوف بعيد، انا ما عندك واحد تكذبيش. الحاجة، سيدي. كتقول لي اجي نسولك قدام هاد الناس، كنتي ما كتكذبيش؟ لا. ما كتجيش تقول لي اجي ندير واحد البوس سبعني بالزنقه وضربني طيحني ونديرو. تنقولها. ايوا اذا كذابه، كتكذبي على وأقول واحد الناس. الحاجة. وكنديرها معاك. وانت اللي كتقول لي نديروها. اقول لك واحد الحاجه، شوفي، واحد النهار. راه كاين واحد الناس اللي كيتفرجوا هنا. عافاك، شوف، شوف سميتو. شوف شوف أنا استاذه سميرة. استاذه سميره، سمعيني عافاك، هذه حقيقة باغا نقولها لك. واحد الدقيقه، بلاتي بلاتي، غنسول واحد السؤال. قولي، خليها تقول لك الحقيقه. كل حقيقه. كنا كاريين فيلا في سيدي رحال، وانا وديك شكون اللي كنتي الشيخه كارية؟ شكون عارفه. كنتي كارية؟ انت اللي كنتي كاريه. هاكا، كان كنتي كاري كنا. فيلا، قال لي شوفي، حنا باغيين نديروا ال buzz. هو اللي قال لي غديري راسك بصح، انا كنت مريضه شي شويه، قال لي ديري راسك سخفانه غنعيطوا للاسعاف. قلت لهم صافي نمثلوها. عيطوا للاسعاف، جات الاسعاف وانا دايرها ويزوني، حطوني حدا واحد كله دمايت كله مضروب وداونا للطبيب وانا ودابا انت بعقلك كتهضري على الاسعاف. قالت لك كنت مريضه. وماشي انا، وهما اللي عيطوا ليها وهما اللي داروا كل شيء. انا دابا حنا الاسعاف وقت كورونا اللي محتاجين ليها، الاسعاف وقت كورونا اللي حنا محتاجين ليها. انا كنبغي الاسعاف شحال من مره، شحال من مره الاسعاف انا. كنت مريضه، راه كتقول فوق. وماشي انا اللي معيطه لهم، وهما انا ما عارفه والو، انا جالسة معاهم، اللي قالوا لي تنديرها. الله هو عليك. فهمتي علاش؟ ديك الساعة الفلوس، انا بديت قادرة لي الفلوس، مش نبقى عارفه فين نمشي. ديري buzz اي حاجه. دابا نتوما ولا تقول انا غادا عندهم ناكل ونشرب، وتا هو غادا عندهم ناكل كيستافد. ونشرب. فاش؟ تا هو تيستافد. قال الناس يلا تيقولوا كتقولي لي عنده انت شهرين، عنده الفلوس. الناس تيقولوا لي انت راه مشهوره. وانت انا راه مشهورة، غادا بلا ما تقول لي قلت غادا- لي. لا لا، القضية ديال الاسعاف راه خطيرة جدا. هاد قضية الاسعاف خطيرة جدا، حيت حنا ملي كنبغيو الاسعاف واستاذه، اشنو كنديروا باش نبغيو نجيبوا الاسعاف؟ شنو درنا على قبل الاسعاف باش نجيبوا هذاك السيد؟ واش عقلتي استاذه؟ اش قالت ها؟ لك فما؟ وما عيطات لي هيام باش يهزها. لا، واش قالت لك؟ واش قالت لك؟ حنا دابا؟ كنتهضروا قبل جيت تهز. المراة هزات وهي عليا مشات كتهز. وهي كتقول كنت مريضه، راه كتقول كنت مريضه في فمها. لا، أنا مريضة، ولكن مريضه. ودابا ما فهمتش انا. مريضه، غنهزوك في اسعاف، قالوا لك دير وتصنتي. دابا حنا في هذا الحوار واش هو كتقول لك انا كنت مريضه. هادشي خطير. هادشي خطير هادشي. اذا حنا حنا ما كنتفلاوش على الاسعاف، ما كنتفلاوش على الاطباء، ما كنتفلاوش على الامن، ما كنستغفروش المغاربة قالت لي انا باش ندخلوا حنا الفلوس، راه ما يمكنش. واش ما غنجيبش؟ دكتوره، سمعيني، عيطي للطبيب دابا ياك، ويجي ويقلبني، ولا قال لك هاد السيدة ما كتشربش الدواء، هذيك الساعة ديري اللي بغيتي. شنو عندك؟ ديري الامتحان. سير بيتك الموسيقى، سمحي لي. ندوز انا بيني شوف. شي واحد كان تيعيط ليا. كيفاش غيتجاوب؟ هنا كاين كدير appel. سكتي شوية، حنا راه في المباشر. سمح لي، شي واحد هذا. شي واحد دابا حاشا. ما دايرهاش. التليفون ديالك طفي عافاك لا. ولا قلت لك قبيلة حتى التليفون ديالك. شوف شوف، شي هادي راه كتستحمر بنادم، غنجيكم من الاخر، هادي ما بيها حتى شي حاجه، خليني ندوي انا. كندير على القناه، دخل عند قناة خوك الجوق، شوف الحقيقة ديالها ونحط لك كلشي ديالك. اختي استاذه سميره، عطيني دقيقه، شي سيره. شي كون قلتي لي جيبه والله ما نجي. علاش؟ حيت كنزمطك انا. لا، حيت عندي تسجيلات ديالي في الاستوديو، حيت عارفه الاستوديو كله كاميرات، كتجي وكتدخل عندي. كتجي كتدخل عندي وكتقول لي لا تسال، عطيني دقيقه. شوفي راه قال لي والله تفقك على ولادك. السؤال الله يعزك، انت اللي كيهمني، انا اللي كيهمني ماشي كلشي، انا ما كيهمنيش. هذا ماشي مشكل، انا ماشي هضرت. اللي كتهمني انا واش داك التعنيف اللي كانت كتعنف فيه البنت كنت حاضر ليه؟ كنت كتشوف؟ وحدايا استاذ. علاش؟ علاش؟ قولي لي علاش. الوقت اللي كانت كتعنف ولما كتشوفها كدير الغبرة. كدير الغبرة وانت حاضر وكتشوف، علاش ما علمتيش بها؟ علاش ما علمتيش؟ كتقولها في فمها. علاش ما علمتيش؟ علاش ما علمتيناش حنا كجمعية ولا السلطة ولا ولكن اسمحي لي يا استاذه سميرة، لا راه قالتها في فمها، هاد الهضرة غا ديالها في فمها. والتعنيف، حضرتي التعنيف؟ التعنيف كاين، فهمتي؟ كندوي معاها، شوف عيني، انا ما كنكذب، وكتقول لها، كنقول لها شوفي راه الدريه صغيرة. شوفي، كيف. الدري الصغير بعدا، هذا الدري الصغير انا حنا ما كتجبدوش لكم كاع، باش تعرفي واحد القضية اللي باش تكونوا فاهمين، الدري الصغير ما كتجبدوش لكم، الدري الصغير انا حيدته ديته البشرة المرة الاخرى. لا، الدري الصغير كان مربي مع بشرى، وانا فاش كنحيدو لها تيبقى يبكي. علاش كيبكي؟ هنا كاين هنا. مولفه مولف. علاش ما مولفش؟ حيت انا في ظروف صعيبه. علاش انت عندك دارك وعندك طوموبيلتك كيسحبك انا بحالك؟ راكو كان عندي داكشي اللي عندك كاع ما نهضر، كون راه لحت القناة في الزبل. كيقول لك انا ما بقاش مع ماما، كضربني، كدير ليا انا. لا، تيديروا كاع حيت تيبغي المراة مربيها. شحال من مرة كنجيبو بزاف. شحال واحد الزهرة دوي معاه. شحال من مرة تزاد وانا معاها. كانت في عمرو شي، لا، كانت في عمرو. علاش دابا يومين ولا 3 ايام جبتي كطلبي بي عاوتاني؟ انا؟ صيفطوا لي فلوس ما عنديش، وانا عطيتك فلوس l'hôtel. صيفط لي 4000 ريال، 4000 ريال ما تحطنيش انا. ولا ما خصك تعطيني انت، راه دايرة معاك فيديوهات. دايرة معايا فيديوهات، هذوك فيديوهات راه نوريهم لك دابا، ما دايرينش شط. يلاه حيدهم كامل وحيدهم قدام السيده. حيدهم. شوف شوف، شي هذه قالت لكم هادشي هذا. ولكن هادشي ما كيهمناش. لا كيهمنا، المغربي باش نعرفوا هاد الناس اللي كيتابعوا، هاد الناس خصها تعرف، هاد الناس اللي كيتابعوا القنوات. ما نبغيش نهضر عليها. استاذ، الله يجازيك بخير، راه عندها هادشي، راه عنده الناس كيتابعوه. اذا كيتابعوه. هادشي راه كيعطيو عليه عدد المشاهدات، خليو ضحية قدامنا. والله يخليك استاذه، هادشي راه عنده الناس. كيخليوهم كيديروا فيلم، كيعيطوا لهم بينهم. حنا كنسمعوا فيها والناس كيصيفطوا المحسنين. خاصك فلوس باش يعرفوا الحالات. واش عباد الله، حنا كنتقاتلوا مع حنا، لا استاذه، حنا كنتقاتلوا مع حالات خاصه، مع بنت محروقة والاكسجين. لا اسمح لي استاذه، شحال ما اتصلت بك على حالات اللي خصهم الاكسجين، ما كيتفاعل معاهم حتى واحد، حتى شي واحد ما كيتفاعل معاهم. الولد اللي صورت معاه البارح مات، اللي كان كيخرخر خاصو الاكسجين مات. عيط لي خوك قال لي مات، حتى شي واحد ما هز التليفون. السيدة اللي عيطت لي البارح وصورت معاها، خاصها ولدها تلقاه مريض نفسي وما عندهاش باش تاكل تضغمه الخبز. عيطت لي البارح قالت لي كيعيطوا لي الناس كيتفلاو عليا وكيقولوا لي اجي عندنا نشوفوك. علاش هاد المحسنين؟ انا بغيت نسول واحد السؤال، بغيت نهضر، لا، بغيت نسول واحد السؤال: علاش هاد المحسنين وخصوصا الجالية المغربية اللي من بعد كيتصلوا بينا وتيقولوا لنا فلان نصب عليا، جوك نصب عليا، وهي نصبت عليا، علاش كتصيفطوا هاد الفلوس؟ خليني نهضر. انا عطيتك غير مثال، انا عطيت غير امثله. انا عيطت لي السيدة. علاش كاينين القنوات اللي كتوصلهم 30 مليون ديال الفلوس؟ كاين هادشي. كاينين، واش كاينين ولا ما كاينين؟ علاش كاينين دوك تشربي؟ انا ما شربتش الدواء اللي كنشربها، انا ما شربتش. عيطت لي السيدة على 5 الصباح، قالت لي 5 الصباح، قسما بالله وراه شاد عليا ولدي راه ما نعاودش نشوفو. عيطت لي مع 5 الصباح، وراه حياة مرتي راهي متبعة له وغادا تقول راه بصح. مع 5 الصباح واحد السيدة كتبكي: نوض الجوك، الله يرحم لك والدي، رانا صيفط لها 5000 درهم، قالت لي ما عنديش، وراهي كتشرب، فهذا راه كتشوف راسها. وعلى هاد السيدة علاش غتعيط لك انت تقول لك؟ زعما انا لا قريت. الله يجازيك بخير، هذه مجرد هذه هضره خاويه. هاد السيدة اللي غتحاول تصيفط 5000 درهم الهوية. عندي. الله يجازيك بخير. نقول للناس واحد الكلمه. علاش غتصيفط؟ انا ما تيعطيونيش المحسنين، انا les fans ديالي كيبغيوني وتنبغيهم في اوروبا كيعطيوني، انا ما كيعطوني. ودابا نقولها، المحسنين ما تعطونيش الفلوس، ما تصرفوش عليا. انا عندي قناة هيام ستار خدامه فيها، les fans ديالي فاش كنحتاج الفلوس كيصيفطوني. كيصيفطوا ليها. لا، كيصيفطوا لها ملي كتولاد كتبكي بهم. لا اسمح لي، ما دارتش لهم السيف على عنقهم، اسمح لي. انا ما قلتش العكس فاطمة الزهراء. ما دارتش لهم السيف على عنقهم. انا كنقول لهم هاد السيدة كتصيفطوا لها كتمشي حيد لك ولادك وندخلك الحبس، هادشي اللي بغا يوصل ليه. وانت غادي الحبس، غتدخلي ليه بهادشي ديالك اصلا غتدخلي. ما غاديش غندخل، مالي اش. بيا انا ولا بلا بيا وبيا بلا بيا، انت بعدا كتهاجم الصوتات كتقول. لا، ما كنت كيبغي يشدني من اي كلام. شوف شوف، كاين جوج حوايج: كاين عاش الملك، والحكومة دايرة خدمتها والحمد لله، والحمد لله. نهار خرجوا كيسبوني، نهار خرجت كنسب كلام فاضح. نهار خرجت كنسب. ملي كتبغي الوقيته اللي اعتقلوني. سمعي، اعتقلوني. اعتقلوني. مزيان. انا juste كنبغي تكون، شوف الوقيته اللي كتبغي الدنيا غدورها. والله ما كيعرف شي واحد كدير السينما، والله ما كيعرف شي واحد. لغة الحوار، ما عندكش لغة الحوار. هذه كذابه نصابه كتنصب على الناس. لا لا، كنمزح. ما عندكش لغة الحوار، كتهضر بزاف. الدراري الصغار تعنفوا قدامي. هذا هو. ولدك ما تينعش، انت شو عندك فنانه، ولدك تيبقى سهران. شهاد واش العصا؟ سعد، انا شهادو حنا بزاف، ماشي عندك الكاميرات في الدار؟ عندي الكاميرا. كاينين فيديوهات كيوثقوا هذا الشيء. كاينين في ال live فاطمة الزهراء، هادشي كتقولي ليا وحنا ما نمشيوش بعيد. دابا انا ما غنعطيكش انا كاع دابا فيديو، كاع ما نديروش فيديو. دابا انت عطيني هاد الصورة اش كتعني، دابا اشرحيها ليا هاد الصورة اش كتعني. اش كتعني؟ اش كتعني وهاد شنو هي؟ ما كتعني. هذه الدريه غتاكل العصا في ال live وديريها مخلوعه. والله يجازيكم بخير. الا مريضه كما كتقول هي مريضه، تمشي تداوى. ولا ما كتشربوش. الدواء كنشربو، وقناة هيام ستار غتبقى. دابا 3 شهور هي عندها، شريت ولا جوج مرات. قناتي غتبقى هيام ستار غتبقى. انا اللي كنشري لها الدواء. قسما برب الكعبه، شتو بعيني ونشهد. صافي، انا ما عنديش هادشي. انت تدخل الحبس دابا. والله حتى تسلخ ولادها، وحق الرب الا كتعطيهم داكشي ديال الليل. ولدي كيسهر ما كياكلش العصا. وتا ولادي ما كنضربوش. ولدي كاع ما كنضربوش. شوف، جيبي بنتي تشوفيها. هي ديما. لا، الهضرة تيكون خطيرة. وخطيره، وانا كنقولها قدام هاد الناس اللي قسما برب الكعبه، الدراري اللي كياكلوا العصا اللي كياكلوها ما كياكلوها شي واحد بالله، وشتم بعيني. صافي، بلا ما تبقاش تكذب علينا هي. يعني خلاص الموضوع، هاد السيدة ما مهضياش. ما مهضياش فيهم بتاتا. عندك الدريه ثلاثة اللبسات، حتى جات عندي شريت لهم اللبسات انايا. فاطمه، شك كتوثقي كلامه. كتوثق، عندي في الدار، انا عندي في الدار. وزيد واحد القضية اللي شريت عليها بعدا، شريت عليها، نقول لك علاش. انا نقول لك شريت عليا ولا عليا؟ عرفت منك. شريت عليك، خليها بنتها في الليل. انا ما فراسي والو، جيت بالليل انا عندي. شوفي، هذا عنده قناه. اسمعي. وهو اللي في دار معنا. خلات بنتها. خلات بنتها في الدار عندنا. عندك. ياك؟ ومشيتي انت كتهذا، وكنعيط لها في التليفون كنقول لها بنتك تجي لها دابا. شكون اللي مقابل عندك في الدار؟ كندير لها الخدامه، عندي خدامه وكتقابل بنتها. شوفي. وزيدك. شوفي شحال. وهي هي شوف دابا، ها انت دابا شوفي شحال دابا باش مشينا للطبيب، دابا ها هو الدليل. هذا يلا مؤخرا. شوف استاذه، انا نبقاو، شوف هادي راه ما غاتكذبش، شي تكذب عليك انت، تيقيها تحني كانك معليش. تكذب عليها الناس. انا راه والله ما تكذب عليا. والحبس والله لا مشيت. وانا والله وبنتي والله ولادي والله لا خداو. وانا يا شي نهار مشيت بغيت ندير الحبس، انا ندير لك المحال. ونهار كنتي تشديتي، انا اللي كنعس في راني دوايا. دواك انا اللي شاريه. هذه راه ما كتشرب غير دواء، حتى شي حاجة راه. حتى حاجة ما تعطيتي لي فابور. كلشي كتصور، فيما جا عنده يدير live، فيما جا عنده يدير live. وترجمع لك. غادي شدني البوليس وغادي يبدا يتابعني. قلت البوليس غيصورني، هبطوا البوليس كلشي قناة. بغيت هادشي دروينه كاملة باش يطلع قناه. جاوبي انت. هاتي انا، هاتي هي قالتها في فمها دابا. اذا هذه ما غاديش نسبها في هذا، هذه. هذه مجرمه، بغيتي تقول. هذه انت. انا من الاول. وغير اسمعي اسمعي، وغير اسمعي فاطمة الزهراء، اسمعي لهذه بالضبط، وبغيتك تسطري عليها بالحمر استاذ، تسطري على هذه. الصراحة سير شوف. ودابا هذه انايا في سيدي سليمان، راه بن سليمان في المحكمة وكنجري وكندير وتابعها باش نهبطوا. فينكم احباباتي؟ البوليس قال لي راه كيصور فيه. دابا هذه انسان، دابا غير جاوبيني. دابا هي قالتها بفمها، هي فمها قالت، انا ما قلت لها حتى شي حاجه، ماشي انايا. وهذيك الدريه ريتاج، وهذاك غنبقى تابعك عليهم تيمشيو الخيريه، وانت غتمشي تعالج. انا غنشد، انا مستعد. وشو غتبعني؟ دير اللي بغيتي. هاد الوليدات هادو دابا هما الموضوع. عطيني ريان، جيبوا لنا ريان دابا. نهضروا على وخلينا نسدوا عليه ونهضروا انا انا. وياك الموضوع. واستاذ، شنو الحل؟ شنو الحل؟ قرب ليها ما كاين. قال لك شنو؟ قال لك خلي، قال لك غيحيد لي ولادي، قال لك غيحيد لي ولادي وغيصيفطني الحبس. عائشه. فراسك انا راه عشت في الزنقه، انا راه لا خاف. كاع عايشه في الزنقه كاع هي. ما تنخافش انا. انت كطلعي في live كتقولي انا كنت كنبات في الزنقه، هي كذبات. عمرني انا ما صورت معاها. استاذ، اسمعوا الاخوان، كتقول لكم كتبات في الزنقه، هي راه ما كاينش، عمرها بات في الزنقه. عمرني ما صورت معاك، انا في الزنقة عايشه. بات في الزنقه، خرجت من الزنقه. لا، ما عمرها بات في الزنقه، ما عمرها بات في الزنقه، كنقول لكم. كنقولها وكنعاود، انا نعست مع بنتي ريتاج في الزنقه، ونعاود نقولها، نعست حدا الجامع. وشو اش واقع؟ اذاعة اش واقع صوراتني. حتى شي اذاعه، حتى شي واحد ما صورك في الزنقه. صوراتني بالصندوق جالسة في الشارع وصوجها. انا اول وحدين صورنا معاك، جيتي عندنا الاستوديو. شو جيتي عندنا ومن بعد جينا عندك انا المراكش. تيبان لي اعداء الناجح يبقاو تابعيني تابعيني، تحيد. لا هي دابا هذه. تحيد باش دير البال. والله غنمشي للحبس، وغنمشي للحبس وغيحيدوا لي ولادي وقناة هيام ستار. ولكن القناة ماشي على تستعجلوا الناس. دايرين هادشي. قناة معيطة l'ambulance وحدايا ما ناضش. لا، هادشي كامل على قناة هيام ستار، هاد الصداع كامل نايض على قناة هيام ستار، باغي نحيدوا لي قناة. لي غنديك للحبس وغنحيد لك ولادك. انا الله هي كتهدد. مو حتى انت كتهددني، كتقول لي غنحيد لك ولادك وغنصيفطك للحرية. وهادشي علاش جاي انت؟ وهادشي لا راه ماشي غير نقاش قدام الاستاذة، راه ما يمكنش. واش حنايا كندوي لا استاذه غنكملوا في حنا بزاف كنعتذروا. غنسحب. لا استاذه عند القناه. أستاذة، هادشي كامل على قناه. واش دابا انت بعقلك؟ حنا راه ما تندويوش على القناه، واش كندويو على الوليدات؟ لا السيد ما غرضوش في ولادك، كذاب السيد على قناه. واخا نسيو السيد، هضروا مع الاستاذه، الله يجازيك الاستاذة بخير. كملي معنا. لا هضروا على الوليدات، قولي لنا انا شنو عندي نظره اخرى. عرفت استاذه، قولي لنا شنو الحل ديال هاد الوليدات. حنا اللقاء ديالنا كان ان هاد السيدة غتعطينا واحد l'engagement انها غتغير السلوك ديالها، غتغير المعاملة ديالها مع غدير بنتها. التزام. غدير التزام وغادي تحط في الجهات المختصه. لان الوليدات عمرهم ما كاينه يبانوا في شكايات، لا ال live. كاينه شكايات، باش نكونوا واقعيين، كاينه شكايات عند وكيل الملك، كاينه شكايات عند وكيل الملك. تقول اللي بغات تقول، تهضر اللي بغات تقول، كاين شكايات من غير الشكاية اللي غادي اللي قال لنا على ثلاثة شكايات أخرى. اما شكايات اخرى، كاين شكايات اللي هما déjà منزلين على هذاك الشيء. وما عند الناس ما عندهم حتى علاقة ما بالقنوات. عندهم حتى شي علاقه. باش تفهم ما عندهم السيده. حتى علاقة مع القنوات، ما عندهم حتى علاقه. بغيت نعرف شنو هو المشكل، على مشاكل لا ما غاديش نهضروا على داك الشيء شكل اخر. mais حنا اليوم كنتفاجئوا على ان هذا السيد كان حاضر لهذاك التعنيف ديال الطفلة عنده في شنو البيت. التعنيف؟ ديال الاطفال. كاين شهود، كاين عندي شهود من الدار، كاين شهود من الدار. شهود انه كان انت لاباس عليك، تقدر توصل كاملين يشهدوا. جيب لي الفيديو، جيب لي انا غادي دليل. نشهد بشهاده. شوف انا غادي نشهد في القران، غنحط يدي في حتى انا غنحط يدي في القران. وغادي نوريكم الدلائل. استاذه ما كناش نحيدوا لهاد السيدة وليداتها، حنا بغيناها تعالج هاد السيدة ويبقاو عندها وليداتها. غنولي اكثر من هكا. انت تفرقعي. شوف صور عاش الملك وعاش الملك، هذا خطر جدا. شي ولا ولادي ما توقع لي شي حاجه الا ما نكذبها. هذا السيد خطر، هذا السيد كيهددني، عنده الفلوس غادي اي حاجه. راه كيدويو غير شويه، ما تيغوتوا. هذا السيد عنده الفلوس كيستفزني باش يحيد لي ولادي. دابا كيستفزني انا اللي غيحيد. ورحمة جدي اللي في قبره ويتصل لي ولادي تنذبح راسي. تعطلتي. هادو كيستفزوني. تعطلتي تعطلتي. هذا راه ماشي نقاش. تعطلتي. هذا راه ماشي نقاش. هذا راه ماشي نقاش. شريو لي الدار. سير اخويا حيد. علاش انا حيد؟ ايوا واخا جيت لك الاستاذه. طريح هي تريح تماه. والله تبعت، والله ما نوض عندها، والله خلاها هي تمشي تخرج. دابا واش ما غاديش ديري التزام على وليداتك وغادي تقادي شغلك؟ شوف خليهم يديروا اللي بغاو، القانون فوق كلشي وكنحترم القانون، ولكن راه باش يفرقوا ام على بنتها. جلسي حدا واحد ما غيفرقك. اجي جلسي، حتى واحد ما غيفرقك على هذاك ولادك. السيد ما هذاك السيد ما كيحب الله. ما جايش لدارك، ما جايش لدارك. خطر جدا. هاي الاستاذه. شكون اللي قالتها مسلم؟ اجي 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 دوزي تجلسي. محشومه هادشي درناه للاستاذه. نحب المصحف انا. راه حشومه هادشي درناه للاستاذه، راه حشومه، راه عيب هادشي درناه للاستاذة في المكتب ديالها. وانا كان شرب الدواء. الدور صافي مش صافي صافي، جلسي وسكتي، جلسي وسكتي، جلسي وسكتي. حشومه ديروا هادشي قدام الاستاذه، راه حشومه. مالها؟ كتجرى من الشعر ديالها، اش كدير؟ قدامي هكا. راها بنتي. شهادة شاهد من اهلها. ماشي يعني البنت راها بنتي ريتاج، مشي بحالي. وانت بنتك كتغوتي عليها. هاي بنت شهدت فيه. هيا هيا جاري جاري اج هيا اج عز اج اج. لا حول ولا قوة الا بالله. عيط على الاستاذه، عيط عليها، عيط عليها. اش دوز جلسي، دوز جلسي، دوز. لا حول ولا قوة الا بالله. مشاهدي قناة شوف تيفي، غنختموا معكم هذا المباشر، غنختموا معكم هذا المباشر. للاسف الشديد ما بغيناش نوصلوا حتى هو. داب شويه، دوي شويه. استاذه استاذه، عافاك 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 على وجهي. وراه دابا هذه راه بنتكم دوزت في مركز حماية الطفولة وواخده الدواء، راه واخده الدواء استاذه، راه ما يمكنش نتعامل معاها انسانه طبيعيه، راه واخده الدواء. كيحب القران. صافي صافي صافي، سكتي صافي سكتي، تكلمي. صافي صافي صافي. صافي. صافي اجي استاذ، الله يسهل عليك. نكملوا، غنختموا هذا المباشر. الله يجازيك بخير استاذه. صافي سكتي سكتي. واش دابا حنا جينا نحلوا الموضوع ولا جينا نعكسوا الامور؟ انا جيتي معايا انا عند الاستاذه. كلشي كان كيقول لي ما تجيش عندها، ما تجيش عندها. انا كيجي ما تثقش فيها، ما نخليش. جيتي للاستاذه. اجي شنو نجيبوها الناس؟ يسمحوا لنا هي عيشه. واش غادي راه كاينه الاستاذة تما؟ دوزي جلسي نكملوا المباشر. جلسي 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 يا بنتي، جلسي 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 جلسي. هو يقول لهم غيقول. غتبقى معاك وتبقى مع ماماها وغتبقى. راه حنا شنو بغينا هي؟ راه كما قلتي انت اللي كنتي كضربيها ضرب خفيف، راه بحال اي ام، راه كاع الامهات كيضربوا وليداتهم. غنضربك la prochaine fois تقيسي غنقيسك صافي. لا حول ولا قوة الا بالله. استاذه، ما خصناش نديو عليها لاننا هي السيدة شربت الدواء، ما خصناش نبقاو نستفزوا فيها ونعصبوا فيها. السيدة راها شربت الدواء، راه ما شربتش واقيلا اليوم. لا راه قالت شاربه شاربه. جبنا الماء، الله يسهل عليك. صافي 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 عائشه، صافي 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 حبيبتي وسكتي. دابا انت اشنو الهدف ديالك؟ الهدف ديالك هما وليدات كيبقاو معاك، ولكن كيبقاو في des conditions اللي هما ديال الام مع وليداتها، تكري والاستاذه تكلف لك بالبنيه تقريها لك، هذا هو المهم عندنا. شنو بغيتي؟ راه ما كاينش واحد عنده الحق يديرك بنتك ولا صيفطك للحبس وما عرف شنو، هذاك الشيء راه غير هضره خاويه، راه كاين القانون. هاكي هاكي اختي، شدي شدي شدي. عائشه. خاصك انت معنا الاستاذة عفاك. عائشه، غرضي هو انك تكون معك بنتك. انا ما بغيتش بنتك تفرقك. شوفي، ما بغيناش نفرقك على بنتك، حاشا لله ان نفرقك على بنتك. وحتى اللي كتمشي كداوى، لما كداوى كتعاود تاخذ البنيته ديالها او الوليد ديالها. وعندنا حالات، انت دابا واحد كدوزي واحد المرحلة اللي هي vraiment خاصك الطبيب يتابعك، الطبيب ديالك. سمعي. سمعي سمعي سمعي. تصنتي، نشوفوا لك الطبيب اللي غا حنا نتبعوا معاه واش كتاخدي الدواء ديالك ولا لا. واش مستعده؟ ولكن نبقى في داري. غتبقاي في دارك. نبقى في داري مع بنتي. غتبقاي في دارك مع بنتك. صافي. ولكن نبقاو معاك. او لا راه حل اخرى استاذه. نعم، شنو؟ نعطيوها لجداها. لا لا، بنتي هي ما تقدرش تفرق عليا. مستعده؟ اري ليا ريتاج. ما نقدروش نبينوها استاذه. لا، ما غتبانش. دور الكاميرا، ما دور تبينوش. الكاميرا ما غاديش. ريتاج غادي تبقى مع ماماها. OK، غادي نديروا واحد المرحلة ديال انس، واخا ياك؟ نديرو من نبداو من اول وجديد. غنبداو. حتى انت الجوق. غنتبعوا. خلي الجوك هو من بعد الانس. خلي دابا حنا نهضروا على عائشه مع بنتها. حنا بنتك بغيتها تبقى معك، ولكن غتوعديني انك غادي تغيري وتبيني لنا انك غيرتي. دوك les lives اللي كدير، الله يعطيك الرضا، اللي غادي يستفزوا وحدين اخرين كتستفزيهم باش نادو يسبوك. حنا ما بغينا نمشي يسبوك، ما بغينا من هذا المنبر، ما بغيت حتى شي وحده. الله يخليكم. عافاكم. الله يخليكم صحيحتكم وليداتكم. حنا جمعية كنترجاوكم باش ما تبقاوش تسبوها، راها وضعية صعبه، راه عائشه السريدي راه هي قاصات في صغرها. اذا الله يخليكم، دابا بالنسبة ليها هي كتجي se défend، كتحاول تحمي نفسها، كتقول لك ما عندي حد. حقيقة ما عندها حد، ما عندها زوج. الله يخليك السي كريم، لا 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 لا، الله يخليك، لا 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 لا. ولكن علاش ما كتسولوش؟ الله يخليك. علاش كيعايروها؟ الله يخليك، الله يخليك. راه كطلع بشي حوايج اللي هما باش الله كيعايروها. يخليك، لا، قبل لا تبان انت في الصوره، خلينا كنهضر معاها من نهار بدات في المشاكل، نهار تعرت ودارت ال buzz ودارت ديك الصورة وهي عريانه. من نهار داك المشكل وهي في هذه المشاكل عايشها. بالنسبة ليها تيجيب لها الله انا هذيك الحياة انني انا تعريت ودرت le buzz. ولكن بنتي راكي كتمسي في بنيتك، راه الناس كتستفزيهم باش كيعايروك. كاين اللي كتعجبو ديك الحالة يشوفك، كاين اللي ما عندوش عيب انك تباني في الرقص، ولكن كاين اللي حنا دولة مسلمة وناس مغاربة تيقول لك لا كتمثل المغربيات ما تبانش هكذاك. من حقهم مغاربة لانه كلهم تيشاهدوك، راه كلهم تيساهموا في المشاهده، راه حتى هما كيخلصوك، راه ب grâce لهاد المغاربة اللي كيتفرجوا فيك باش كيدخل لك داك الادسنس. اذا حنا بغينا كتبقاي تطلعي في الادسنس، ولكن حسني الصورة ديالك للناس، حسني الصورة لبنيتك، حسني الصوره. بغيناك شو حنا بغينا نتحداو هذوك الناس اللي تيقولوا لك هذه عاهره وهذه ما مزياناش. لا، هذه ام صالحه. هيام راه ما كديرش دعاره، هيام تيسحب ليها انها الا تعرات ولبسات داك الشيء راه غادي تدخل الفلوس، لان وحدين اخرين كيديروها، وانت تبعتي خطه ديال وحدين اخرين. حيت هي كتقول لك ال buzz هو لا تعريت لا نهار ماشي هذاك هو، ماشي هذاك كتقول هو. هي افكارها. كتقول لك نهار حتى واحد ما شاف فيا، ياك؟ هادشي اللي كتقول. ولكن دابا عندنا ريتاج قدامنا، الله يعطيك الرضا عائشه، عندنا ريتاج. راه المشكل اللي عندنا هو ريتاج. ريتاج عاد دابا هضرت معاها، ما باغاش تفرقك bien sûr، ولكن tellement فاش شديتها نبقى معاك، بغيت نبقى معاك، اي غتبقى معايا، ولكن انا ما غتبقاش معايا، ما تبقاش في جمعيه، ما تبقاش مفروقه على ماماها. البنت خصها تكون مع الام ديالها. ولكن استاذه، انا مستعدة نعاونها، ولكن توعدني بزاف الحوايج، لان راه كاينه مساطر قانونية الا غيرات من هنا ويشوفوا دوك الناس اللي هما غادي دايرين لها المتابعة انها تغيرت، راه حنا نوقفوا كلشي. انا من هنا وقفتي مع هذوك الناس اللي يديروا معاها، ولكن تغير، بغيتها تغير، تبين لهم على انها هذيك السيدة اللي وضعوا بها الشكاية راه ماشي هي اللي كاينه دابا. راه من اليوم. اذا شنو المساعدة اللي غادي تقدمي لها استاذه؟ المساعدة ان البنيته خصنا نوقف عليها باش تدخل تقرا في le mois septembre. تقدر تدخل عندكم الجمعية مستعدة تدخلي الجمعيه، تبارك ماشي الحبس، الجمعية ديال الاستاذه، ولكن انت ما تقدريش تبقاي بلا تليفون. Non تنخدم. كتخدم. انا نسكن في كازا ونجيبها لها انا. تسكن في كازا وتعاونيها استاذه تقري لك. ماشي مشكل، سكنات في الدار البيضاء قريبه ليا، ما عنديش مشكل. نواكبها بالبنيته، ندخلوها فين تسجل تقرا من الصباح حتى العشيه، حتى الا كان عندها مشكل ما حضرات ولا هذا نتكلفوا بالبنيته. ولكن راه ماشي اننا نتكلفوا بالبنيته هي دير ما بغات، لا، لان راه كتسمى ام ريتاج. لان حنا الا شفنا شي حاجة كضر ريتاج ما غنسكتوش. راه هادشي علاش حنا هاد الهيله لا نايضه كاملة وهاد الفضيحه، لان شفنا ريتاج كديري واحد الحاجات اللي ما كاين ماشي لصالحها. راه ماشي ضدك، حتى واحد ما ضدك، ولا حتى هذا السيد اللي هو قدامي اللي هو اب ديال الوليدات، راه ما كنظنش ان على القناة غيدير هذا الشيء. راه لان شاف البنيته كتعنف، راه هو داك الشيء دار النداء. لما البنيته كتعنف فيها بدون شعور بقات فيه. واش هذا عنده جوج وليدات غادي يضر وحده؟ راه تيقول لك دير يدك على قلبك اللي وجعك وجع الناس. ما يمكنش هذا غادي يبغي يضر هذه البنيته، راه سمعها كتبكي ولا كيجري. حتى ولو يكون عنده الهدف ديالو هو القناه، ما كنظنش. حتى هو عنده قناه، ولو يكون الهدف ديالو هو القناه، ولكن ملي توصل القضية ديال البنيته ما تنظنوش هاد الدرجة كاع حتى لهاد الدرجه. وحتى الناس حقير حتى لهاد الدرجه، وحتى الناس من الحقاره انه يبغي يفرقك على بنته. لا فاطمة زهراء، وحتى الناس اللي كيبان لي اللي كيتعاطفوا معاها وتنشكرهم من هذا المنبر، كيتعاطفوا معاها على وجه بنيته. شحال من واحد كيسامح لك داكشي اللي كدير على وجه بنيتك، شحال من واحد كيتعاطف معاك، وحنا كلنا كنتعاطفوا معاك على وجه بنيتك. وانا مستعدة على وجه بنيتك ريتاج، حنا معاك، ولكن وعدينا انك تغيري. بغينا نشوفوا فيك المراة المغربيه، بنتنا المغربية اللي هي صالحه، ديري le buzz ولكن بحاجات اللي هي زوينه، حاجات اللي تستافدوا منها وحدين اخرين، ماشي حاجة اللي يعايروك ويقولوا لك بنت شوف هذيك اش عامله، شوف التصاور ديالها كتداول. ماشي هذا، ماشي هذه المغربية ديالنا. صافي انا تنوعدك بنتي ما تبقاش تبان معايا. ما تبانش معاك، انت تحسني، لان ما كتبانش معاك راه كاينه حداك، فاش كتسجلي كتكون حداك. اذا كتكون حداك كتسمع الهضرة كتسمع الهضرة خايبه، كتشوف ماماها عيانه. ولا بنتك. انا كتسمعت في واحد ال live كتقول لها ديروا ال like ديروا ال like ديروا ال like. واش بنيته صغيرة كتبقى كتدخلتيها في هذه المعمعة ان ديروا ال like وديروا؟ سمعتها؟ غير تقولها لان كتقوليها قدامها، لان خدمتك انت شغلك الشاغل هو هذاك ال live من الصباح حتى الليل. صافي انا دابا تعلمت، عندي اعداء بزاف، خدمتي غتكون بعيدة. بعدي على بنتك وعلى دارنا وعلى كلشي. خدمي، دخلي كما الناس كيديروا استوديو، ديري كريتي دار او في دار، شدي في البيت ديالك، شوفي شي وحده اللي تعاونك في البنيته ديالك، لان كتخلصي، ديري واحد السيدة تعاونك تهلاك في البنيته لما تكوني كتسجلي. اليوم غنشري ميكرو، غنبدا نخرج ندير داك البرنامج ديال بدلي الاسلوب ديالك. ما نبقاش نبين بنتي. ما تبينيش بنتك. انا كريمة غادي نختم باش هادشي اللي كتهضري دابا راه كتشدي الماء كتخوي في الراس. لا لا لا، ما كنديرش. انا كنواعدك، لا انا نعطيها فرصة. انا هاد الدريه استاذه، انا تكلف باللبس ديالها، تكلف المدرسة ديالها، ما عنديش مشكل. حنا عطيناها فرصة. انا دابا عطيت شوف دابا ما كنهضرش، انا كنقول شي اللي كتهضروا عليه دابا. واش دابا بغيت غير نسولك استاذ، يلا خرجت من الجيوب ولا جات سنتين، لا قالوا لي مابقاش تبيني بنتك، الغد ليه ما نعاودش لك في live. دابا انا وياك استاذه قلتي ملاحظة، قلتي لي ما يمكنش راه الام خصهم يحيدوا لها البنيته ويعطيوها لجداها، لانها شي هذا شي راه حيداتو. انا ندير معاك اللي بغيتي. ها هو ياك دابا دويتو معاه، ما خصكش تبقى تطلع كاع. هادشي علاش هضرت. انا ضد فيه، هو غتغير ضد. يلاه مزيان، برافو. دابا عرفتي، برافو عليك. لا ودابا راه كتسحب بنتي ما تبقاش تبان، هي نمشي نشرب ونسكر لا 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 ونطلع في live عريان. لا لا، غتاخذ ال traitement ديالها، غتغير. وعدتي احنا غنشوف ديالك، ياك الله يعطيك الرضا، تاخذي الدواء ديالك تولي سمعتك زوينة. الناس شوفي الناس بقاو يهضروا على عائشة الصريدي اكثر من هيام، ختامه مسك. انا كنقولها وكنبصم عليها، عائشة الصريدي وضعية صعبة. دخل تعالج صافي، وضعية صعبة، لان الحالة اللي وصلت لها حاليا راه دارت الدعاره في 16 سنة. وماشي من حقك انت. تصبات. لا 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 لا، على ود ما كاين الخوف. وماشي بلاتي استاذه، وماشي من حقك انت او لا غيرك اللي يقولوا هاد السيدة خصها تمشي للحبس وتخرجوا لها ولادها. فهمني، اولا القنوات اللي كينوضوا لا خصها تخرجوا ليها ولادها. انا بعدا واحد القضية باش يكونوا بعدا باش نصحح لك فاطمة الزهراء، انا ما قلتش غتمشي للحبس لان سباتني وعيراتني. القانون راه كياخذ المجرى ديالو، السب والشتم. ما عندهاش الحق تسب. ايوا صافي، الا عايرتها تجبد باش عايرتها. لا ما عندهاش الحق تسب ولا تعاير ولا شي حاجة، وانما الا كانت غتسبني، الا كانت هي مريضه غتسبني، انا غادي نديرها وغنبدا نقول لك انا مريض ونبدا ندير لك شي حوايج انا حيت انا مريض. لا انت ناقص عقلك، حنا غنطالبوك بسحاب هذيك الشكاية. وراه امك كانت كتحارب معاها باش تمشي للطبيب وجات عند المذنب وداها للطبيب. وحسب الله. ولكن فاش ديتها للطبيب انا كنت كنغطي عليها بزاف، كنقول على وجه الاولاد نهائيا. فاطمة الزهراء الله يجازيك بخير.